السلام عليكم يا شباب. قبل كل شيء اضغط لايك للفيديو، اذا ما كنت مشترك في القناه اشترك في القناه وفعل زر الجرس. اليوم جاب لكم ملف يحتوي على عدد كبير من ملحقات يساعدك جدا في المونتاج والتصميم. طبعا ملف جدا رهيب، فما بطول عليكم في الفيديو. راح بشرح لك. طبعا الملف يحتوي على مؤثرات صوتيه، كروما، وفيديوهات، مؤثرات فيديوهات، وصور، مؤثرات صور، وكثير من الاشياء. فما بطول عليكم في الفيديو. طبعا رابط التحميل الملف بتحصله في وصف الفيديو. قبل ما استعرض لكم الملف، راح بشرح لك كيف تحمل الملف. كل ما عليك انك تدخل على هذا الرابط اللي بتحصله في وصف الفيديو اسفل الفيديو. بعد ما تدخل على الرابط بيوديك الى صفحات اعلانيه، تتخطى الاعلانات وبيفتح لك موقع ميديا فاير، فتضغط على التحميل او الداونلود، هذا المستطيل الاخضر، فيبدا تحميل الملف مباشره على جهازك. بعد التحميل الناس ما تشوفون هذا هو الملف على شكل ملف مضغوط، تضغط على كليك يمين، تضغط اكستراكتير او استخراج او فك الضغط، فيبدا ينتج لك هذا الملف. تفتح الملف بتحصل هني 4 ملفات. الملف الاول ناس ما تشوفون، نفتح الملف الاول بتحصل مؤثرات فيديوهات. ناس ما تشوفون يساعدك جدا في المونتاج. اوكي، مؤثرات نار واشياء كثيره. فاما الملف اللي في داخل هذا الملف، نفتح الملف بتحصل مجموعه كرومات يساعدك، مثل زر الاشتراك، اشترك في القناه وفعل زر الجرس، كروما النار، وكروما لايك، ومنتقالات. الحين نفتح ملف الثاني. ناس ما تشوفون فاينتس، هذا الخيال ملف يعني ناس ما تشوفون خطوط عربيه للفوتوشوب وبرامج اخرى. كل ما عليك انك تبي تثبت، تضغط عليه ضغطتين. اوكي، بعد ما تضغط ضغطتين تضغط على التثبيت ويثبت عليه معك الخط في الفوتوشوب. اوكي، هذا خطوط عربي وانجليزي. اما ندخل الملف الثالث، نشوف هذا ملف يحتوي على صور ناس ما تشوفون، صور مؤثرات صور ناس ما تشوفون تحتاجها في التصميم. فكثير صور مثل ايموجي واسهم تحتاجها في التصميم، وكثير من الاشياء الاخرى ناس ما تشوفون، وكثير اشياء. اما ندخل الملف الرابع، الناس ما يشوفون ملف يحتوي على عدد كبير من مؤثرات صوتيه تحتاجها في المونتاج. نفتح الملف نشوف. بس هذا هو يعني كثير مؤثرات، ما ابي استطول في الفيديو. يعني جدا ملف رهيب يحتوي على عدد كبير من اشياء تحتاجها في المونتاج. بس ما بطول الفيديو. هذا هو المقطع، هذا الفيديو. اذا عجبك المقطع اضغط لايك للفيديو، اذا ما كنت مشترك في القناه اشترك في القناه وفعل زر الجرس. ومع السلامه.